بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ اخباركم ايه في رمضان؟ كويسين؟ يا رب دايما تكونوا بخير. النهارده بقى كوكي قالت لي يا ماما لازم نعمل اكله حلوه لاصحابي عشان يعملوا زيها. قلت لها ماشي يا كوكو، نعمل ايه؟ قالت لي انا عاوزه فراخ مشويه. قلت لها ماشي. طلعت بقى الفراخ كده زي ما انتوا شايفين كده اهو. فراخ ما شاء الله عامله ازاي، جميله تتاكل كده حاف حاف، تتاكل اكل كده، جميلة جميلة. بصوا بقى، هنبدأ ايه؟ نتبل الفراخ الأول. هنجيب مية طبعا في طبق كبير وهنحط فيه البهارات. طبعا كل واحدة بتختلف بهاراتها عن التانية حسب يعني. مثلا احنا هنا حطينا ملح أبيض، ملح بكمون، ملح بفلفل اسود، حطينا كزبرة ناشفة، حطينا توم بودرة، بصل بودرة بودر يعني، وحطينا خل. هنحط خل اهو، ادي التوم البودرة اهو والبصل، وحطينا ورق الغار اهو. طبعا كل واحد حسب اللي موجود عنده وحسب راحته يعني، بتختلف من حد للتاني، مش لازم حاجة معينة. هنا بقى هنجيب الثوم البودر والبصل، اكياس لسه جايبينها من عند العطار، لسه مفضناهاش في برطمانات. اهو، بسم الله. وادي الكيس التاني اهو، فضي منه يعني معلقة، معلقة من كل حاجة اهو. بقى اكياس. هنجيب ايه بقى؟ نجيب الخل، ونجيب مثلا لو عندكم عسل ابيض او عسل اسود عادي، او دبس رمان، مش هتفرق، حاجه كده بسيطه يعني، معلقه. وادي خل اهو. طبعا الخل مفيد جدا اولا، وثانيا هو الحاجه بتستوي كويس، يعني بيهدي الانسجه كده. ادي العسل الابيض اهو، معلقه صغيره. حاجه بتدي طعمها كده وتخلي الفراخ طريه وحلوه ان شاء الله. كمان معلقتين زيت. طبعا هنجيب بقى الفرخه، هنروح نجيبها من على الحوض. عشان ايه؟ طبعا احنا غاسلينها ومنضفينها وموضبينها من قبلها اصلا، من قبل ما نحطها في التلاجة. لأن طبعا ما ينفعش تجيبي الفراخ من عند الفرارجي يعني وتعمليها في نفس اليوم تشويها، لا هتبقى الأنسجة بتاعتها شادة. لازم تجيبيها تهويها كام يوم في التلاجة عشان تستوي كويس وتديكي طعم حلو. وطبعا هنجيبها بقى ونحطها في المية اهي، فرخة. بسم الله. غسلناها طبعا كويس اهو، ونضفناها وموضبينها، سايبينها في التلاجة بقالها كام يوم. وبعدين ايه؟ هنحطها بقى في الخلطة في المية كده. خلاص كده عملنا كل حاجة، باقي بس الليمون هو اللي هنعمله ونحط عليه. طبعا الليمون مهم جدا، ده اهم حاجة. ليمونتين تلاتة حسب اختياركم. ماشي اهو، كده حطينا ليمونتين. كده خلصنا اهو الليمونة.
نغطي بقى الفرخة ونسيبها في التتبيلة دي يعني شوية كده، ونبقى نقلبها تاني مثلا كمان ساعتين او حاجة عشان تتبل من كل ناحية. ماشي اهو خلصنا، هنغطيها بقى ونسيبها. بعد ما خلصنا طبعا خدناها، طبعا قعدت حوالي 4 ساعات او 5 في التلاجة. بعدين جبناها بقى حطيناها في كيس حراري، وحطيناها في الايه في الفرن، حطيناها على الشواية في الفرن، وطلعت بالمنظر ده ما شاء الله جميلة جدا. لحمتها الفراخ سايحة، انا مش عارفة امسكها بس عشان سخنة لسه طالعة دلوقتي. شايفين جمالها بقى، والفراخ سايحة خالص ودايبة كده من الصوص اللي اتحط عليها في المية والبهارات. وطبعا شوف شكلها جميل ازاي ما شاء الله. وطبعا بطاطس محمرة تحتها، وجنبها بقى تعملي رز محمر او تعملي سلطة طحينة كمان. شايفين لسه الدخانة طالعة منها اهي، لسه طالعة من الفرن. ما شاء الله طعمه جميلة جدا، بالهنا والشفا طبعا لأي حد يعملها، بالهنا والشفا الكوكي وأصحابها. ما شاء الله. كوكا هي أصحابي بقى، هي بتصبح عليكم وبتقول لكم كل سنة وانتم طيبين يا حبايبي، وعملت لكم أكل حلو شوية زي اللي بتيجي من بره بالظبط، وأحسن كمان وأنضف.